السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة كوزينا اونصامبل افيك هناء. معكم ايمان نوجطة. اليوم غادي نديرو ان شاء الله واحد الكيك ديال كيندر ديليس. هذا غادي يكون سميتو كيندر ديليس اكس اكس ال ولا كيندر ديليس جيون. مهم غنحتاجو فيه 4 ديال البيضات. انا عندي هنايا جوج، هما جوج ديجا فقستهم هنايا. عندي قبيصه ديال الملحه، عندي جوج ديال المعالق كبار ديال الزيت الروميه، 200 غرام ديال لو سكر، وهنايا 200 غرام ديال لا فارين معاها دو غروند كويير ولا جوج معالق كبار ديال الكاكاو، وجوج ديال الخنيشات ديال 8 غرام ديال لا لوفور شيميك. دونك خلطتهم هنايا وغربلتهم. دابا غادي ندير هنايا 4 ديال البيضات. بسم الله. فوالا دونك غنزيد عليهم لو سكر. دونك كاع لو سكر ديالي مع طحنتو، دونك بقى كيلصق لي في لو بول. دابا غادي نديرو يطلع حتى يولي موسو ونزيدو عليه الزيت. فوالا بعد ما داز هذا واحد المده على ما ولا الخليط ديالي موسو، غنزيد عليه زيت الروميه. تقدروا تعوضوها بجوج معالق كبار ديال الزبده دايبه، وغادي نديرو فيها واحد القبيصه ديال الملح. فوالا ونزيدو نضربو. فوالا دونك دابا غنزيد عليهم كاع لا فارين وداك لو ميلونج اللي عندي هنا. هذا غنزيدو عليها ونعاود نخلط. فوالا دونك ها هو تخلط لي. دابا غنهزو ونديرو في هاد المول ديالي. هاد لاطاي انا خديت هاد لو مول كاري ولا مستطيل باش ندير فيه، باش يجيني لا فورم ديال كيندر ديليس. تقدروا ديروه نتوما في مول مدور ولا المول اللي كان عندكم. دونك انا غنخوي هذا هنايا وندخلو الفران على 180 درجه مده من 25 دقيقه حتى ل 35 دقيقه على حسب الفران ديالكم. ومن بعد نرجعوا باش نصايبوا لا كريم و لو سيرو باش غادي نسقيو هاد لا طارت. هاني جبت الكيك ديالي من الفران وحطيته هنايا باش يبرد. غادي نقطعو على جوج، نحاول نقطع شي تقطيعه مزيانه باش يكون باش تكون لا ميم ايبيسور ديال لي دو مورسو. غنحتاج بور لو سيرو، دونك غنحتاج هنا واحد تقريبا 100 غرام ديال الماء مع 50 غرام ديال السكر وساشي ديال الفاني. دونك غادي نديرهم في الميكرو اوند واحد دقيقه حتى دقيقه ونص. بالنسبه للمقادير ديال لا كريم غنحتاج 100 غرام ديال لا كريم ليكيد. انا كيعجبني الفاني، دونك غادي ندير 3 ساشي ديال الفاني. انا كنت غندير هذه ولكن هذه راه قريبه تسالالي، دونك نقدر نزيد من هذه ونكمل بهذوك. سينو لا ريسيت نورمالمون فيها الماسكاربون، ولكن انا عندي دابا فيلادلفيا غادي نحاول ندير 300 غرام ديال فيلادلفيا. دونك لا بواط ديال الماسكاربون فيها تقريبا 300 غرام ولا 250. نسيت هذه فيها 200 غرام، وغندير منها وحده ونص. بالنسبه لا كريم غندوقها. نورمالمون هي فيها لو سكر غلاس 100 غرام، ولكن بما انني غادي ندير هاد لي فاني هذه تقريبا كلهم يكونوا شي 21 غرام ما بيناتهم بثلاثه،
زائد لا كريم ليكيد عندي انا حلوه. دونك لو كانت عندي عاديه ما فيهاش سكر نزيد منها، نزيد من لو سكر غلاس. دو توت لي فاصون انا غادي ندوق وغنشوف لا جاتني ناقصه حلاوه غنزيد لها الحلاوه. دونك انا غادي شنو غندير هادو دابا في الميكرو اوند، وهذه غادي نقطعها باش نرجعوا نشوفوا لا كريم كيفاش نديرو نصوبوه. غادي ها هو لو سيرو ديالي مازال سخون. دونك غادي اول حاجه غادي نديرها هي انني غادي نسقيه قبل ما نصايب لا كريم، لان لا كريم اون فوا غادي نصايبها، اون فوا نصايب لا كريم ديالي ما خصنيش نحطها ديريكتومون على على الكيك اللي غيكون هذا، باش لا كريم ديالي ما تضيعش ما تفزقليش. دونك ناخذ جنبيب بلاتي. المهم نحاول ندير هنا تقريبا لا مواتي ديال السيرو. هاد البانسو هذا كندير به الورقه ديال البسطيله، ما عنديش داك البانسو ديال السيليكون. دونك مي كيعجبني انه كيشرب مزيان السيرو، اون فوا كتعمرو كيشرب. دونك كي ان بيبي ميو كو. اي نوبليي با لي زامي هاد القنوت لان كيكونوا ناشفين، دونك هادو مهم انكم تسقيوهم. الا سقيتوهم راه غادي يجيو رطب، ما غاديش يبقاو قاصحين. فوالا دونك غنخلي لا مواتي باش ما على ما تبرد ليا لا كريم، على ما تبرد بلوتو لا طارت باش نقدروا نديروا لا كريم. دونك هنا صافي بركه ما نزيدوش، وندير هنايا في هذه من هاد الجهه هذه. هاد لو مورسو هو اللي كان الفوقاني، هو اللي كان التحتاني راه جاي كروستيون، يعني غادي يجيني ساهل حتى في الهزه. دونك داكشي علاش انا ما دايرالوش شي حاجه من تحت منه. فوالا دونك الا بانت لي شي بلاصه ناقصه نعمرها. فوالا دونك ها هي تسالى لي لو سيرو. فوالا دونك دابا غندوزو لا كريم. اول حاجه غنديرو لي بواط ديال فيلادلفيا. هادي وحده. فوالا ندير لا بواط ديال فيلادلفيا، حيدت من هذاك الماء اللي كان فيها، هادي ديجا كنت استعملتها. دونك عندي غير نص ديالها à peu près 300 غرام. غنزيد عليهم هاد لا كريم فاني، هاد بلوتو لا روم فاني هاد سالات، و غنزيد عليهم لافاني. دونك انا كنصور بيد وحده، جو اسيي دو فير بيد وحده هادشي كامل. فوالا نطوي لي 3 ساشي هنايا سي بون. دونك هنا قبل ما نزيد هاد لا كريم غنطرب بعدا هادو في الاول. فوالا نزيد دونك لا كريم راها تقريبا واجده. انا غنشوف هنا غيبقى لي غير نذوق. دونك نشوف غير شويه من هاد لو باك. الوغ حيت فيلادلفيا مالح،
جاي لو غو ديالها صالي. دونك غادي نزيد تقريبا واحد الا درتو ماسكاربون جو بونس كو غادي تجيكم مزيان. دونك غندير واحد 2 كويير. بالنسبه لي كيعجبو داك لو غو صالي في لي كيك جو بونس غتعجبو حيت هي لذيذه، غير هي انا ما بغيتش ديك الملوحه كامله. دابا غنشوف غير لا كونتيتي. دونك انا هنايا جاتني شويه قليله. دونك شنو غادي نقدر نزيد؟ نقدر نزيد لا كريم ليكيد. دونك الا زدت لا كريم ليكيد ما غنزيدش بزاف، غير شي شويه يلا، غير باش يعطيني شويه لا كونتيتي، لحقاش انا بغيت الطبقه اللي تكون ما بين لي دو كيك تكون ايبيس شي شويه. دونك غنرجع معكم ملي نزيد شويه ديال لا كريم. غنزيد ما كاملاش 50 غرام. دونك فوالا ها هي درت لا كريم كلها خويتها هنا، وغادي نحاول دابا نسرحها. راه فريمون ما زدتش بزاف ديال لا كريم ليكيد، درت غير شويه. دونك دابا غنحاول غير نايطاليها مزيان بلا ما نحاول بلا ما نخرج. دونك نحاول نقادها، ومن بعد مني غادي ندير الطبقه الفوقيه غادي نحاول نطاسيها مزيان باش ما باش تجي هذيك. فوالا فوالا. دونك دابا سرحتها، غنقلب هذه غنقلبها عليها في هذا في فوق منها باش نرجعوا نديروا دابا الكلاصاج ونديروا الزين ديال هاد كيندر ديالي. فوالا ها هي الكيك ديالي مور ما درت بيناتهم لا كريم وسديت عليه. هنا عندي 200 غرام ديال الشوكولا مع 150 غرام ديال لا كريم ليكيد. دونك درت لا كريم تسخن في ميكرو اون، تقدروا ديروها غير في الكاسرونه. كتحطوا 200 غرام ديالكم ديال الشوكولا في لو بول، ومن بعد كتزيدوا عليه ديك لا كريم سخونه، كتخليوهم واحد 30 سكوند باش عاد كتبداو تخلطوا باش دغيا كيتخلطوا لكم غادي يعطيوكم واحد لا غاناش. دونك هذا هو اللي غادي يفانو سيرفير دو غلاصاج. دونك من بعد ما غنخلطوا غادي ايطالي على كاع لو كيك ديالي، و او ميم طون ندير حتى الجناب البلاصه اللي تبان ليا خاويه غنعاود نعمرها. دونك فوالا ها هي. خصكم الشوكولا ديالكم تقطعوها رقيقه. انا درت هنايا شوكولا ايغبال، وانتم تقدروا ديروا الشوكولا اللي بغيتو، المهم انه تكون دو بون كاليتي وتكون ديال الحلوه. فوالا دونك ها هي اون غاناش زوينه بيان بريونط، كتبان تري بريونط. فوالا شحال ما كانت لا كريم سخونه شحال ما دغيا غتذوب لكم، والشوكولا حتى هي خصها تكون مقطعه رقيقه باش دغيا تذوب. فوالا سي بون. دونك دابا غادي انا جو بو با فير هاد العمليه هذه بيد وحده. دونك غنخليكم حتى نرجعوا للشكل النهائي. الوغ فوالا هذا هو الشكل ديالها. من بعد خديت واحد لا سورانغ ودرت فيها ولا اون بوشادوي، المهم ديروا فيها نوتيلا ولا داك الشوكولا اللي غتكون عندكم، ديروا فيها شويه ديال الحليب غبره غير باش يولي لا كولور ديالها تولي بلو كلير، وديك الساعه تسوقوا بها ديروا فيها هاد الخطيط. بالنسبه لي انا هذه درتها في لانيفرسير ديال خويا، دونك غادي نزيد نكتب فيها جويوز انيفرسير كوم كوا فو بوفي زعما ديروا هاد الحلوه هذه في لي انيفرسير وفي المناسبات.
دونك فوالا، نتمنى انه الوصفه ديالي تعجبكم. الى اللقاء، الى وصفه مقبله ان شاء الله.